نمباركي ولا ما نمباركيش؟ Et pourquoi ces gens-là partent? C'est à moi de décider maintenant. تسمح لنا، الله يفتح عليك. الاسم تاعي نعطيك اسم، انا je suis le manager de la compagnie. الله يسمح. D'accord. Et maintenant, je vais lui dire de faire un rapport. Et je vous fais un blacklist, monsieur. D'accord. D'accord. انا راني نهضر معك باحترام، وهذه هضرت، انا ثاني هذه هضرت معاها باحترام. اول حاجة تحترمها هي قبل اول كاش نهضر. ما تقولهاش راني في حقي ولا تقول لي حل، يعني ماكش حقك، ما عندك حتى. انا مريزيرفي بالدراهم خويا. 55 ما عندك حتى حق. راني مريزيرفي بالدراهم يا خويا، مانيش رايح باطل. 55 درهم خلاص راحوا. بالدراهم، وهادو علاه يروحوا؟ هادو علاه يروحوا؟ ماركي كما حبيت، laissez-le à terre. هادو علاه يروحوا؟ هادو علاه يروحوا وانا ما نروح؟ انا نروح في الطيارة دروك وعيط la police، هادو يروحوا وانا ما نروح. والله الا رحت ونقول لك حاجه، والله غير باسيتك. اه يا سيدي، هادو ثاني جاو en retard هادو.